كوكو تو الموند، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله راكم كاع بخير. دونك اليوم نروحو نديرو ان كيك، دونك كيكه. هاد الكيكه تجيب الحليب بودره، حاجه سهله و اون روسيت ريوسيت يعني. ايا نروحو نشوفو طريقه التحضير. دونك نبداو بسم الله. دونك نحتاجو كاس تاع حليب بودره، ان فير دو لي اون بودر. نروحو نحمصوه بشويه شويه، نخلطوه ميم طون. ما لازمش تغفلوه باسكو لو كان تخليوه تروحو ولا تخليوه هكا دقيقه برك يتنحرق. دونك كي نقريو كي نحمصوا الحليب البودره ديالنا، ما نخليوش حتى يتنحرق. لازم يكون هكاك مارون كلير، ما لازمش يتنحرق. دونك انايا حسب لي طفيت النار، فينالمون ما طفيتش، الو خليته شويه ولا اكثر من مارون، شويه ليجامون، باسكو حسب لي طفيت النار فينالمون خليته هكاك. الو خدعني شويه، مي سي با غراف، سي با ميشون. نتوما كي تروحوا حمصوه شويه برك هكا، ماشي مليح، ماشي كيما انايا. فوالا هكذا برك تحبسوا. انايا فينالمون ما طفيتش النار، خليته وزاد نتنحرق شويه. ونكملوا. نحتاجو 2 حبات تاع البيض، 2 زو اونتيي. نديرو رشه تاع الملح، ان بانسي د سيل، اي زيت دو سيترون، قشور تاع الليمون. لا فاني ليكيد ولا عندكم، سينون لا فاني اون بودر. ونحتاجو نصف كاس تاع السكر عادي، ان ديمي فير دو سكر سمول. نخلطو افيك ان باتور، ولا ما عندكمش ان باتور تقدروا ديروا بالفوي، سي با اوبليجي ان باتور. داكوغ فوالا. ونروحو نخلطو وابخي نكملو المقادير الاخرين. فوالا كي نخلطو هكا شويه، واش نديرو؟ نضيفو نصف كاس تاع الزيت، اون فا اجوتي ان ديمي فير دو لويل، ونعاودو نخلطو شويه ثانيك ونكملو لا سويت. ونضيفو نصف كاس تاع الماء، ان ديمي فير دو، اون اجوت ان ديمي فير دو اي اون ميلونج. دوك هنا نروح ندير اضافه، ندير شويه كاوكاو، ولا عندكم كاوكاو محمص مرحي، سي با اوبليجي، هذه اضافه. دونك اون اجوت ان بو دو كاكاوات غري مولو، سي فاكولتاتيف، سي با اوبليجي. اي اونفان نكملو نضيفو هذيك اللحظه. ولا شفتوا كيفاش ولات حرقت لي شويه، دونك باسكو نسيت ما طفيتش النار. فوالا. ونضيفو خميره كيميائيه، ان باكي دو ليفور شيميك، خميره وحده. و بور لا فارين نديرو كاس تاع الفرينه، ان فير دو فارين. دونك نعبرو بالكاس هذاك الاول اللي درنا كلش، نديرو نعبرو به كلشي on mesure avec le meilleur. Entre temps, j'allume le four, bien sûr, on préchauffe le four. Voilà, كاس تاع فرينه. Voilà, c'est des mesures يعني exact. Vous n'avez pas besoin، ما تحتاجوش ديروا بالميزان، حاجه سهله يعني. ديروا n'importe quel كاس اللي عندكم في الدار، ماشي بيجي كيما هذا. نخلطوا شويه. فوالا ابخي نديرو المول، ديروا المول اللي حبيتو. انايا درت هذا المول باش باسكو كان عندي في الدار، سينو ماشي اوبليجي ديروا المول هذا. ندهنوه بلا مارغارين ونديرو نشا باش ما يتلصقش. اون فا فيرسي نوتر، دونك اون فا فيرسي نوتر كيك. و ابخي نروحو نطيبوه في الوسط، نطيبوه 170 180 درجه. فوالا. فوالا هنا راه طاب سي بون. كي تشوفوا بليك ديروا هكا بالموس ولا بليك الي بروبر، سا فو دير سي بون، خلاص الكيك ديالنا راه طاب. ودوكا نروح نحيه في المول.
فوالا كيفاش جا، يعني جا بزاف خفيف. هذا الكيك بزاف خفيف، يعني اون بليس سي ان غاطاب، يعني ما تقدروش تقولوا نراطيه ولا ما يجيش بيان، يعني ديروه ما تخافوش، يعني سي دي ميزور اكزاكت. دونك نشد شويه لا كونفيتور ولا العسل ولا واش عندكم في الدار، لا جولي، نديرو في لي كوتي هادو باش ندير شويه لي زاموند فيلي. ابخي التزيين اختياري، يعني ديكوريو الكاطو ديالكم كيما حبيتو، مي دو بريفيرونس تكون اون كريم، تكون شوكولا ولا اون كريم في الوسط باش يجي اكثر بنين. مي تقدروا ديروا برك لا كونفيتور مع لي زاموند تاكلوه، مي دو بريفيرونس نزيدو شويه حاجه حلوه باش يجي اكثر بنه. هنا عندي شويه كراميل كانت عندي في الدار، نديرو في هنا، والشوكولا ذوبت الشوكولا اولي بالحليب، ودرت شويه لا مارغرين وشويه تاع حليب. دونك on va faire fondre un peu de chocolat avec un peu de lait et une cuillère de margarine ou de beurre. نخليه il va durcir شويه، نخليه في الثلاجه شويه. ابخي نعاود نزينو بلا شونتيي مع لا كريم ديسير دانيت كراميل. دونك هذه الوصفه درتها لكم ديجا في الكاطو بريستيج مع هذاك الديسير كراميل. دونك تخلطوا لا شونتيي مع ان بو دو ياغورت دانيت اي سي بون. فوالا دونك الوصفه ديالنا خلصت. هذا الكاطو جا ساهل بنين، دونك تشربوا به قهوه، حاجه سهله، وصفه سريعه، دونك ما تشدش بزاف اليد. فوالا ان شاء الله عجبتكم هذه الوصفه، نتلاقاو تري بيانتو ان شاء الله بور دوطخ ريسيت.